السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده. نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وتشاهدوا معنا هاد لا فيديو هذه من الاول للاخير. اليوم غنقدم لكم انا والوالده طاجين بالحوت والخضر. وما تنساوناش البنات من تشجيعاتكم بالضغط على لايك وبالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد، وحتى من تعليقاتكم الزوينه اللي في المستوى. كنتمنى يا ربي نال الاعجاب ديالكم ونبقاو مع الوصفه وطريقه التحضير. هنا كيف ما كتشاهدوا الوالده دارت تقريبا نص زلافه ديال القزبر ومعدنوس مطحونين، وواحد 5 ديال الفصوص ديال الثومه حتى هما مطحونين مع شويه د الملح. ثم دات 2 معالق ديال السودانيه او ما يسمى بالفلفل الحار. بالنسبه اللي ما كيعجبوش يعني الحار بزاف فيكتفي بنصف ملعقه فقط. ثم 3 ديال المعالق يكونوا صغار ديال الكمون، وثم بالاضافه الى ذلك كتزيد شويه ديال قليل من السكينجبير والقليل من الكركم، ثم رشه ملح. الصراحه البنات الشرموله اللي كدير الوالده للحوت كتجي بنينه ولذيذه بزاف. بهاد التوابل وبهاد الطريقه كدير الوالده الشرموله رائعه. من بعد ما وضعت التوابل زادت تقريبا ملعقة أو نصف من زيت المائدة، ثم ملعقة من زيت الزيتون. من بعد كتزيد القليل من الماء، ثم ملعقتين من البابريكا أو ما تسمى بالتحميرة. من بعد كتخلط جميع العناصر مع بعضها. هنا كتضيف الوالدة رشة ملح. من بعد كتمزج الخليط جيدا، يعني الشرموله كتمزجها مع بعضياتها جيدا حتى كي تخلطوا لنا العناصر ولا التوابل مع بعضياتها مزيان. من بعد كتوضع القليل من الخل. هنا استعملت الوالده الخل باش تعوض الحامض، لان ما كاينش الحامض او الليمون، يعني اللي ما عندوش اللي ما توفرش ليه الحامض ولا الليمون فيعوضوا بالخل. من بعد ما كتخلط المكونات مع بعضياتها مزيان حتى كتحصل على الشرموله بحال هذا الشكل، فكتاخذ قطع ديال السمك وكتعمرها بحال هذا الشكل بالشرموله وكدهنهم مزيان حتى كيشرب داك السمك اللي عندنا هذيك الشرموله. كنستمروا هكا حتى كنكملوا القطع ديال السمك اللي عندنا كاملين. فهنا فرشت الوالده في وسط الطاجين بعض أعواد من القزبر والمعدنوس وقطع من الجزر المقطع على هذا الشكل، يعني على شكل طولي. من بعد كنستفوا ديك القطع ديال السمك في الطاجين، يعني بهذا الشكل. كتستمر الوالده بهذه الطريقه حتى كتكمل القطع ديال السمك اللي عندها. بالنسبه لديك الشرموله اللي كتبقى فالوالده كتقسمها على 2.
كتوضع النصف الاول في البانيو على هذا الشكل وكتضيف له القليل من الماء، ثم كتوضع فيه ديك الخضر اللي عندنا على هذا الشكل، يعني بهذه الطريقه غادي تشرب الخضر اللي عندنا ديك التشرموله. وكتستمر الوالده يعني في خلط ديك التشرموله مع الخضر جيدا. بعد ما كتشرب الخضره ديك التشرموله فاحنا كنستفوها بالطاجين على هذا الشكل هذا. كتستمر الوالده حتى كتكمل الخضر اللي عندها. فاحنا البنات بغينا غير نبارطاجيو معكم هاد الغديوه ديالنا يعني من يد الوالده. وتبارك الله على المغاربه، راه كلشي تبارك الله كيعرف يصايب الطواجن. ما كرهتش البنات تشجعونا بالتعليقات ديالكم، بلي لايك ديالكم، بلي زابوني، وتشجعوا الوالده على هاد الطويجين وتقولوا ليها تبارك الله عليك. ايوا كيف ما كتشوفوا البنات كتستمر الوالده بحال هكايا حتى كتكمل ديك الخضر اللي عندنا كامله. من بعد كتاخذ ديك الترموله اللي بقات وكتوضعها فوق مطيشه، يعني مطيشه قطعناها على شكل دوائر، وكتوضع الوالده ديك الترموله اللي بقات فوق ديك المطيشه وكتزين بها الطاجين من الفوق وكتعطي منظر زوين. يعني ديك الخضوريه والحموريه كتعطي واحد المنظر جميل جدا، بالاضافه الى ذلك كيشهي. من بعد كتضيف ليه نص كاس ديال العنبه ديال الماء وتقريبا ربع كاس ديال الزيت النباتيه او ما تسمى بزيت الزيتون. هذا هو الطويجين ديالنا تبارك الله كيجي غزال. كرهتش البنات تخليو لي التعليق وتعليقاتكم وتقولوا لي كي جاكم الطويجين ديال الوالده، راه تبارك الله عليها كيجي من يديها كلشي بنين تبارك الله. كنوضعوا الطويجين ديالنا على نار هادئه جدا تقريبا 45 دقيقه ولا ساعه. من بعد كنقدموا الطاجين ديالنا بالصحه والراحه. كنشكركم البنات بزاف على المتابعه ديالكم وعلى التعاليق ديالكم اللي في المستوى، والى اللقاء مع وصفات اخرى ان شاء الله.